السلام عليكم. كي داير الكبيدات؟ لاباس عليكم؟ كي داير الميمات؟ كي داير خوتي؟ لاباس عليكم؟ الفيديو جديد حبيبات ديولي، لاباس عليكم؟ دار الحمد لله، رجع ليا الصوت ديالها كتبعها بضربني البرد، ماشي كيسعدكم شكوى الله سبحانه وتعالى. راه كلشي مريض بعد الرواح، والله العظيم كلشي مريض بعد الرواح، الحمد لله وصافي الحمد لله. جيت فيديو جديد حبيبات ديولي. جيت هنا الثومه، هنا الشريحه، هنا الزعتر، هنا زيت العود. ها هو زيت العود. زيت العود ماشي ديال دوك ديال الزنقه، زيت العود الحقيقي ديال الزنقه، لا علاقه بالفقراعي، لا علاقه. كي داير الحبيبات ديالي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي داير مع شي جو؟ كي داير مع شي كلشي هاد الرواح؟ كلشي مريض بهاد الرواح؟ بخير لاباس عليكم حبيبات ديالي؟ اللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يعطيه صحيحته. ودخلنا هذا الشهر ان شاء الله اللي جاي، ان شاء الله شعبان ان شاء الله بالصحه وطول العمر، تخرجا دخلنا بالصحه وطول العمر يا ربي، والله يحيدنا البواب هذا المرض يا ربي. انا كنقول بواب الله يحيدنا هذا المرض، يحيدنا هذا المرض يا ربي، وترجع الامور كما كانت، ودخلنا بالصحه وطول العمر يا ربي. بنتي مبرزيطه. دابا هاد الشريحه هاد الثومه غنقيها، والشريحه حتى هي غنحلها. انا خدت الشريحه تاع البلديه، خدت زيت البلديه هذه غنقيها. الشريحه حتى هي غسلتها وغنحيد لها داك الرويس هذا، نحلها وندير فيها الثومه ونرجع معكم باش نوريكم المقادير ديال الوصفه الوصفه ديال بنتي مبرزيطه يا اختي مبرزيطه. كنت غندير لي المدرسه، قال لك الاستاذه ديالها مريضه، ايوا خلينا كتصحى ليا لا كانت عطله بنات، تهنينا شويه نرتاحوا في المدرسه. هو دابا ما جلسوها حتى هي جلست دابا، قال لك كتصح الاستاذه. قلنا ماشي مشكل، بنيتها زوينه كيقولوا في الدار كيتلاوى زوينه، غير من برزيطه تما نصور شي فيديو ما تخلينيش. انا حبيبه ديال الحبيبه ديالي رجعت ليكم، رجعت بالنشاط وبالحلويات كيقولوا رجع الامور كما كانت. نتمنى خير. ندير دابا الوصفه ورجع معكم الحبيبه ديالي، نقي هذا الشيء ورجع معكم. انا حبيبه ديالي نقيت الثومه، انا درت لها، شوف كيف درت ليها ديال الشريحه، ها هي كتبان لكم. درت فيها هكا، حليت الشريحه ودرت فيها الثومه، وغتمشوا معايا الكوزينه ان شاء الله. نقول الله بينا. هاد الوصفه حبيبات ديالي غنعطيها لكم، راه زوينه لا تبعتوها، راه زوينه. انا كنت مريضه انا بالرواح، ما شكيت عليكم شكوى الله سبحانه وتعالى، راه كان ضربني البرد، راه تبعتها الحمد لله وليت لاباس، كنمشي لي الصوت والرواح بالشكوى الله. الحمد لله تبعت هاد الوصفه، الحمد لله وليت بخير. هاد الوصفه لا تبعتوها حبيبات ديالي. غنمشيو معايا الكوزينه نوريكم الوصفه شنو غندير لها حبيبات ديالي. يلا معايا الزوينات، وما تنساوش اختكم باللايك، بصيمه ما تنساوش اختكم اللي دخل من خارج الوطن ودخل الوطن، ما تنساوش اختكم باللايك، واللي دخل عندي ابوني مرحبا بكم. خاص القناه كبات ولي عائله، ما كيقول لا راه ما خاسر والو، ولا اختي ولا خويا، والله بصيمه راه سهله، لا كيدخل كيتفرج راه بصيمه سهله بزاف، راه بصيمه سهله. انا والله العظيم كندخل اي بلاصه كندخل ليها، عبر صحاباتي اللي مسبعاهم كندير من هذيك طالبه الحال، واجب ديالي ضروري كندير لهم بصيمه. وإما كندخل شي فيديوهات والله العظيم كيعجبوني كنتفرج، ما كنقصدش كون كندير هكا عادي. هدايا بنتي كندير بصيمه ضروري، هدايا بنتي كنصور ماما كندير البصيمه ما عندي عادي، كيف هذه قناتي ولا قناتكم اي واحد، راه حنا يلا بادين. والله ماشي كملت عام وزياده، كملت عام وزياده هنا رمضان شوفوا غتكمل لينا باقي عرفتي السواع باقي يتجمعوا ليا، والحمد لله الحمد لله حنا دايرينها في يد الله.
الا صدقتني هاد القناه، الا صدقتني هاد القناه هي هذيك، راه ما صدقتشني انا، راه ندير شي قناه اخرى ان شاء الله. ايوا حبيبه ديالي، دخل الحبيبه ديالي، ما في اذن الله هذا الشيء. ما تنساوش ابوني وما تنساوش اللايك. الله يجزيكم بخير والله يسهل عليكم. يلا معايا الكوزينه، يلا ما نطولش عليكم حبيبه ديالي. حبيبه ديالي، واحد نص كاس ديال الماء حياتي ما عامرش، غنديرو هنايا في كوكوط. دابا هنا درت الثومه والشريحه، غنسد عليها الصفره الاولى حبسوها، بغيت طيب لكم مزيان ديروا جوج صفيرات صافي. ها انتم حبيبه ديالي، ها هي باقي فار شتيها. دابا انا غنديرها هنا، انا كنبغي نبقى شاده شويه فراسها الثومه. داك الماء ديالها، الماء اللي كاين في اللي درت في كوكوط، ها هو كنخليه هنايا، منديروش، ما نخلطش مع الزيت. هانتي ديالي، ماشي مشكل خرجت من الثومه. نص كاس ديال الماء وديروها نص كاس ديال الماء. هاي زيت العود، وديروها في حبيبات ديالي فاش بحال هذه اللي غديروها تخبيوها، ديروا ديال الدجاج، هذه هي الدجاج. هانتو هنايا غندير انا شويه زعتر. الا عندكم خزامه ديروها، انا ندير الزعتر، خزامه ولا الزعتر اللي عندكم بدا ديروه. علاش؟ لا الزعتر كيحيد داك البسمه ديال الثومه، تكون مجهده. انا درت شويه ما قويتش. ها شوف هنا الزعتر، شويه على بنتي مبرزيطه. انا دابا درتها وغنسد عليها، مني نسد عليها، غنسد عليها 7 ايام. 7 ايام في بلاكار ما كيتحلش. بلاكار تكون ملي كتخزنوا فيه هادشي ديال تخزنوا فيه السلعه ديالكم، كتسدوا عليه 7 ايام. كل ملي تسدوا 7 ايام، كل بالليل نتوما زيت العود والشريحه. بالليل اللي فيه البرد، اللي ضربوا البرد، اللي فيه الكحبه، الوليدات الصغار، زيت العود. هذا دابا هكا نعطي زيت العود. ما يقدرش ياكل الشريحه والثومه، حنا كنقدروا ناكل الثومه والشريحه. زيت العود عواشقه قد هكا عطاها الوليدات الصغار. ما تخافوا منه، راه زيت العود طبيعي هكا. شفتوها كيفاش درتها دابا؟ درت لك، وريتكم كيفاش دابا درت الوصفه. دابا هي ديالها غنسد عليها، ونديرها في البلاكار. كتولي 7 ايام كتطلق مزيان. غنولي نهز الثومه وزيت العود، الثومه والشريحه، نهز دي ماما، هداي ماما، الله يرضى عليك ماما. نهز اي لا الولاد لا كبار لا الميمات لا اي واحد، ما كاينش واحد ما يعرف هاد الوصفه هادي. عارفين الناس هاد الوصفه، وانا عطيتها لكم. انا اول فيديو غنحطها لكم، في القناه ديالي. هاد الوصفه زوينه، تبعوها. ماما هداي ماما، الله يرضى عليك. واخا ممكن نكمل ماما؟ هضر ماما، الله يرضى عليك. سمحوا لي الحبيبات ديالي مبارزيطه، سمحوا لي. ديروها الحبيبات ديالي، تبعوها. شو غنعطيكم انا يوميا 4 ايام، والله كتولوا لاباس. هداي ماما كنهضر في التليفون، كنهضر في الكاميرا. هداي ماما، الله يرضى عليك، تلفتني بنتي. سمحوا لي الحبيبات ديالي، 4 ايام تبعوا، والله كتولوا لاباس في اذن الله سبحانه وتعالى. انا راه كنت مريضه ودرت هاد الثومه وزيت العود، والشريحه، لا وليت لاباس الحمد لله. وليت لاباس. كل ليله كنت كنديرها، كنديرها وقلت لهاش ما نجربهاش مع حبابات ديالي، نعطيها ليهم
انا درتها وافقتني، نحطها لكم الثومه تستافدوا منها. انا اي حاجه الصراحه والله العظيم كنحطها من القلب ديالي، ماشي كنجي نزمر نحط، لا كنجي نحطها من القلب ديالي، من القلب ديالي كنجربها. انا كنجي نحطها لكم لا وصفه ديال الوجه، لا وصفه ديال هكا ديال الغل، لا وصفه ديال هادشي ديال البرد، اي وصفه كنحطها من القلب خالص، والله العظيم من القلب خالص، اي كنحطها من القلب خالص ونجربها. دابا انت حبيبات ديالي، ها هي زيت العود، كاس ديال حياتي قد هكا، كاس ديال حياتي ديروا فيه كاس ديال الماء، نص كاس ديال الماء ديال الكوكوط. الدوره الاولى حبسوا، انا كنبغي الثومه مابقاش شاده في راسها، ولا ديروا جوج دورات، ديروا جوج دورات، الدوره الاولى والثانيه بس حبسوا، حطوها في سميتو، حيدوها من الماء ديالها، ها هو الماء الشيد مويها، حيدوها ديروها هنايا، وديروا زيت العود، الثومه باينه، الشرحه باينه، شويه الزعتر. دابا انا غنسد عليها، اي سديت عليها، نخلي هاد الوصفه 7 ايام ان شاء الله. فيما مرض عندي شي دابا، فيما مرض انا ولا شي وحده من العائله كنجبد كل واحد يعطي عواشق. انا دابا حاليا الحمد لله وليت لاباس، ويما هادي ما كتخطانيش شنو نولي لاباس، الجو كيفاش كيتقلب. لو بنتي كنعطيها الزيت، شربات زويته من هنايا، نشربها شويه الزيت نعطيها، كنديرها ما كتخسرش، نديرها نجبدها من البلاكار كل مره كناخذ منها، واصلا تبعت انا 40 ما تسالي. اذا حبيبات ديالي كنعطيكم هاد الوصفه من القلب، من القلب، من القلب خالص، هاك ماما كدير من القلب خالص. حبيبات ديالي وانتم حبيبات ديالي والزوينات ديالي، ما تنساوش خصكم بالصيمه، وما تنساوش خصكم باللايك، وخاصك القناه ديالكم، يولي الحباب ديالنا تكبر القناه تولي عائله كبيره. وهاد الوصفه عطيتها لكم من القلب ديالي خالص. تبعوها 4 ايام. اللي ضربوا البرد، اللي فيه الكحبه مجهده وراه خاويه، كحبه خاويه، تبعوها وتشوفوا. وملي تولوا لاباس كتبوا لي واحد السلام كنكون زوين. كنصور ماما، كنصور حشومه ماما. تشوفي ميمي، تشوفي ميمي شوفها كاينه لتحت، تخليني نصور. سمح الحبيبات ديالي، وسمحوا لي هذا الفيديو راه كنقولها من فرزه بنتي. تبعوا حبيبات ديالي، وهذا من القلب خالص. تبعوا شوف كي غتوليو. الحمد لله راه الرواح اي واحد ضربوا البرد، لا الجو كيمرض الحمد لله. تسالوا هذا عاودوها ثاني، تعاودوها ثاني. يلا حبيبات ديالي نعطيكم بيزو كبيره. طباتي تعليقاتكم بيزو كبيره. تهلاو في راسكم الكبيدات. فيديو جديد ان شاء الله. سمحوا لي انا لا غبرت عليكم، انا مع الجو بسبب المرض، والحمد لله. يلا حبيبي تهلاو في راسكم.